بيلعب ال fast break، خيالية سريعة، finish ولا للنادي الاخضر بالدقيقتين و48 ثانية 58. ولاحظوا جمهور النادي الشمالي كيف عم ينفعل. 3 دقايق ونص بيبقى لنهاية الربع الثالث. بطولة لبنان لكرة السلة، هالمرحلة اللي عم تنطلق من مدينة طرابلس بلقاء رح يجمع فريقي المتحد وفريق الرياضي الشعوبين والتضامن. ويوم الأحد رح نكون نحن وياكم بلقاء هومنتمن والحكمة بملعب مصر قبل ما تختتم يوم الأحد ببيبلوس وهوبس. رامل كاري، مايك تايلر، تشارلز ثابت، عمر الأيوبي، نيكولاس كوغا. تشارلز، مايك بمرر للثابت، كوغا بيسدد على ال arc، بيسجل نيكولاس كوغا. يعملوا كثير لاعبين نادي المتحد ليجربوا يعني بدفاعهم ياثروا على هجوم الرياضي، عم يعملوا كثير double team فريق الرياضي. وهون نيكولاس كوغا 2 3 points لإله جو غطاس عم يرجع على ارض الملعب ليكون هو اللاعب اللي عم يدافع على مايك تايلر، ونيكولاس كوغا عم يسدد بنجاح عن ال arc. مايك تايلر هايك عم يتحضر على مقعد التبديل. نيكولاس كوغا، لاحظوا طابة فريق المتحد كيف عم تبرم، وكوغا كمان عم يسدد بنجاح. نقطته الثامنة، ثاني 3 points لنيكولاس كوغا. مين حطها هلا؟ طارق العموري عم يمرر لنيكولاس كوغا، مش معقول اليوم نيكولاس كوغا للمرة الثالثة بالمباراة عم يسجل. طلع طابة لبرا عند كوغا، كاري بيسدد على ال arc، ما بيرجع بالمحاولة الثلاثية، كمان كوغا بيعمل offensive rebound جديدة. تمريرة توصل لكوغا يلي بيسدد على ال arc، مش معقول مش معقول نيكولاس كوغا 4 3 points، يعني غير ال offensive rebound جديدة لفريق المتحد. مايك تايلر بمرر لنيكولاس كوغا يلي بيسدد على ال arc، كمان عم يسجل 17 نقطة 5، عم يتقدم بنقطتين. 5 دقايق بيبقى لنهاية ال game. راميل كاري، راميل كاري بينقل طابة لطارق العموري، نيكولاس كوغا هالمرة بيسجل كمان، كمان عم يسجل 20 نقطة لكوغا. المتحد اللي عم يلعب من دون ريشون تيري المصاب، وهون sportsmanlike foul من جو غطاس لصالح فريق المتحد. بسجل نيكولاس. 6 دقايق و20 ثانية بيبقى لنهاية ال quarter الثاني. كمان عم يسجل كوغا 2-2 هالمرة. طلع طابة لبرا عند كوغا، كاري بيسدد على ال arc، ما بيرجع بالمحاولة الثلاثية، كمان كوغا بيعمل offensive rebound جديدة. عم يجرب ما يخليه يستلم يرجع. الايوبي بيسدد على ال arc، offensive rebound من نيكولاس كوغا، وخطأ لصالح كوغا، خطأ لصالح نيكولاس كوغا. ايوبي، الايوبي بمرر تمريرة توصل للايوبي يلا بيسجل قبل 19 دقايق و23 ثانية بيبقى لنهاية ال quarter الأول. تسديدة ثلاثية نيكولاس كوغا هالمرة بيسجل. مايك بمرر لنيكولاس كوغا يلي بيسدد كمان عن ال arc وكمان عم يسجل للمرة الثانية بهالمباراة. ببعض الأحيان ببعض بأبرز الأوقات بأكثر الأوقات، ونيكولاس كوغا عم يسجل للمرة الثالثة عن ال arc. تايلر بمرر راميل كاري، ال screen جاهز من نيكولاس. نيكولاس كوغا بيسدد ما بينجح، بيعمل offensive rebound. قد ايه تطور مستواه عمر الايوبي. مايك تايلر ما بينجح، ال rebound كمان لنيكولاس كوغا. جاستن بمرر لنورفيل بيل، بيل ما بينجح بالمحاولة، ال rebound الدفاعي لنيكولاس. 4 نقط اذا. جاستن كمان عم يسدد ما بينجح بالمحاولة الثلاثية، نيكولاس كوغا بيعمل ال defensive rebound. راميل كوري، راميل لنيكولاس كوغا، منه لمايك تايلر، كمان تسديده ثلاثي الرقم 40 لإله. يعني نورفيل بيل هون كمان الايوبي، ما معقول يا عمر، ما معقول عمر الايوبي بيعمل التمريره. مايك تايلر، I love this game.